بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان. هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرات، فيها الأماني سافرات. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أهلا بكم أعزائي المشاهدين إلى هذه الحلقة الجديدة من برنامج حكاية ومغزى. اليوم أعزائي المشاهدين مع الجزء العاشر، وما هي القصة التي حكاها لنا القرآن الكريم في هذا الجزء؟ سنقف على تفاصيلها وماذا حدث في هذه القصة بعد قليل. بعد أن لقي النبي صلى الله عليه وسلم من أذية قريش، أذن الله تبارك وتعالى بالهجرة لنبيه، فأتى النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر فقال: يا أبا بكر، إن الله أذن لي بالهجرة. فقال أبو بكر: يا رسول الله، الصحبة يا رسول الله. فأذن النبي صلى الله عليه وسلم لأبي بكر بالهجرة معه. خرج النبي صلى الله عليه وسلم وأبو بكر حتى وصلوا إلى جبل ثور، إلى ذلكم الغار. فعلمت قريش بالخبر، فجعلت 100 ناقة من كرائم الإبل لمن يأتي بمحمد حيا أو ميتا. فخرج كفار قريش يبحثون عن النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه حتى وقفوا فوق ذلك الغار، فرآهم أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه، فهمس في أذن النبي صلى الله عليه وسلم بهمسات وبكلمات، فقال: يا رسول الله، لو نظر أحدهم إلى موطن قدميه لرآنا. منظر مخيف، كفار قريش وقفوا فوق ذلك الغار، حتى أن الواحد منهم لو نظر إلى موطن قدميه لرأى النبي صلى الله عليه وسلم وصاحبه الكريم. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: الواثق بالله العارف بالله، قال: يا أبا بكر، ما ظنك باثنين، الله ثالثهما. إلا تنصروه فقد نصره الله، إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار، إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا، فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها، وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا، والله عزيز حكيم. نرحب فيكم، واليوم بعد أن سردتم لنا هذه القصة وهذا الحدث التي حكاها لنا القرآن عن النبي صلى الله عليه وسلم وابن الصديق، ترى ما هي المغازي التي نقف عليها والمقاصد بعد هذا الحدث؟ من أعظم المغازي الثقة بالله واليقين والتوكل على الله. يا أخي، إنسان في غار، الكفار فوق هذا الغار، يقول له صاحبه: يا رسول الله، لو نظر أحدهم إلى موطن قدميه لرآنا. يعني شلون شيخ؟ يعني تخيل أنت تحت وهذا فوقك، على طول طالع نظروا إلى الأمام، لو نزل نظروا إلى الأرض، أطرق برأسه قليلا إلى الأرض لرأى الرسول صلى الله عليه وسلم أبو بكر. فقال: يا رسول الله، لو نظر أحدهم إلى موطن قدميه لرآنا. فيقول له الواثق بالله المتوكل على الله الذي امتلأ قلبه يقينا بربه ومولاه: يا أبا بكر، يا أبا بكر، ما ظنك باثنين، الله ثالثهما. الله معنا، إيش باقي تبغى؟ الله انتهى الموضوع، الله معك، الله متولي أمرك سبحانه وتعالى. أيضا من المغازي: لا تحزن إن الله معنا. إذا كان الله معك من تخاف؟
من عليك. الله. لذلك موسى وهارون قال ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغى. إيش قال الله؟ قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأرى. استشعار معية الله عز وجل شنو دورها في دفع حياة المؤمن إلى المزيد من الطاعة؟ يا الله، كن مع الله كما يريد يكن معك فوق ما تريد. الله أكبر. من كان مع الله كان الله معه. الله أكبر. يا إخواني، يقول أحد السلف: من وجد الله فماذا فقد، ومن فقد الله فماذا وجد. والله يا إخواني، هناك تأمل عجيب في قصة موسى عندما قال قومه كما قال يعني أبو بكر للنبي صلى الله عليه وسلم: لو أن أحدكم نظر إلى موضع يعني قدميه لرآنا. كذلك أصحاب موسى ماذا قالوا لموسى؟ إنا لمدركون. خلاص إنا لمدركون. بحر أمامهم وعدوا خلفهم. الله. ماذا قال الواثق بالله الذي يعلم أن الله معه؟ قال كلا إن معي ربي سيهدين. نأخذ من كلمة لا تحزن. الله. الرسول صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم لما رأى في صاحبه شيء من الخوف، أمر طبيعي جدا رضي الله عنه وأرضاه، قال لا تحزن إن الله معنا. التسلية بالله، المواساة، واساة. وهذا من أعظم ما يفعله الإنسان مع من حوله، من فقد له صاحب، من أصابه شيء من الخوف، شيء من الحزن، شيء من الهم، شيء من الغم، واسيه بالله، ذكروا بالله عز وجل. وديننا الكريم العظيم رغب في مثل هذه الأمور. الإنسان إذا عاد مريض راح يواسيه، كان في خرفة من الجنة حتى يعود. الله أكبر. 70,000 ملك يستغفرون له حتى يعود ويرجع من هذه الزيارة. ليه؟ لأنه بس راح يواسي أخوه، راح يصبره، راح مثل ما نقول يطبطب على رأسه، يقول له أجر وعافية، الله يشفيك، كفارة، رفعة. هذه الكلمات البسيطة وهذه الزيارة مواساة. وتميم حتى هذه القضية سبحان الله تجرنا إلى مغزى قضية المشاركة الوجدانية. نعم. الوجدان هو الآن شيء ما تلمسه في يدك، داخلي. يعني فأنت الآن لما أشوف ايش فيك زعلان ولا ايش فيك عسى ما شر. أيوة، كل هذه المشاركة. فحتى الآن سبحان الله الواحد ربما يبخل في اللفظ في التحفيز، أو ربما في المواساة، أو ربما حتى في التشجيع. يا سلام. سبحان الله من المغازي: وجعل كلمة الذين كفروا ليش؟ السفلى. وكلمة الله هي العليا. الذي يكون معه الله تكون معه العزة والغلبة والقوة، لأنه معه الله عز وجل. الله أكبر. وكذلك يا إخواني العجيب أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في الغار، فعندما خرج من الغار أصبح له كيان، أيوة، وأصبح له دولة. يعني في مرحلة، هي مرحلة هذه ممكن نسميها بأن النجاحات قد تخرج في بعض الأحيان من رحم المحنة. وهذه الأزمات والمعوقات قد تكون بعدها بإذن الله عز وجل فتوحات لا يعلم بها إلا رب الأرض والسماوات، مثل ما صار مع النبي صلى الله عليه وسلم. في هذا الموطن طريد شريد، ويخرج من هذا الغار ويصبح اسمه إلى قيام الساعة في كل مدار وفي كل فلك وفي كل أرض وتحت كل سماء. ما تمر لحظة ولا دقيقة على هذه الكرة الأرضية إلا ويذكر فيها من الآن محمد صلى الله عليه وسلم. من المغازي الجميلة كما تفضل الإخوة أن بعد ما قال لا تحزن إن الله معنا، إيش كانت النتيجة إذا كان الله معك؟ فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا. فإذا كنت مع الله سيكون الله عز وجل معك، وإذا كان معك أبشر بكل خير. الله عز وجل يقول: نختم معك: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين. هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. الله أكبر.
ما هي الآية أو الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ آية في الجزء العاشر تبين لنا حال الصحابة بينهم البين. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا كصحابة نبينا صلى الله عليه وسلم، وهي قول الله عز وجل: وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم. آية تأثرت بها، وهي وعد الله عز وجل للمؤمنين. قال تعالى: وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر، ذلك هو الفوز العظيم. في هذا الجزء العاشر استوقفتني آية الله جل وعلا يقول فيها: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. هذه هي الآيات التي استوقفتهم. يا من تشاهدنا الآن، ما هي الآيات التي استوقفتك في هذا الجزء؟ شاركنا الآن عبر هاشتاج حكاية ومغزى. إذن أعزائي المشاهدين، هكذا كانت هذه القصة التي حكاها لنا القرآن في الجزء العاشر. جميل أن نتعايش مع هذه القصص ولتكون واقعا في حياتنا. إلى أن نلقاكم غدا في حلقة جديدة من برنامج حكاية ومغزى. لكم مني ومن فريق البرنامج أجمل تحية، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بكتاب مولانا الجليل لاحت لنا قصص الزمان، عبر وآيات حوت نورا أطل على الجنان، هي سلوة للمؤمنين تلك الحكايا الطاهرة.